متى العرس؟ So حددنا موعد العرس، ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله حيكون ب 12/4، يعني بعد العيد. كثير متحمسة، التجهيزات ألف، الحماس ألف، كل شيء إن شاء الله هيك يكون مرتب وحلو. حاسة بشهر الرابع ما بعرف كيف رح نلحق للمناسبات بحياتنا، أقسم بالله. يعني اسمع، عيد ميلادي 15/4، عيد ميلاد رامي 17/4، عرسنا قال لي شو عندك 12/4؟ قلت له ما عندي شيء، قال لي يلا زدتي العرس، حطينا العرس 12/4. يعني ما في عرس، عيد ميلاد، عيد ميلاد ولحقوا. ماما بلاسيدا بالفسا، it's okay. So كثير متحمسة، ان شاء الله هيك الشهر الرابع بيكون حافل. بس بصراحة ما بعرف اذا هالسنة رح نقدر نحتفل بعيد ميلادنا لانه العرس قبله. ما بعرف اذا هذا القرار رح يأثر على اعياد الميلاد المستقبلية. No no no، انا بالنسبة لإلي انا ورامي اتفقنا انه ما رح نعمل كل سنة عيد زواج نحتفل بعيد زواجنا، انما رح نحتفل بال anniversary اللي نحن بنحتفل فيه بالعادة. يعني عيد زواج انه it's a party.